ما هادئ إلا القمر. في غابة بين الخيال وشارع في الحي كنت أخبئ الساحات، أطويها كما ورق رقيق، كان لي فيها مكان للقمر. بل كنت أعبر في الجذوع إلى أماكن لا تقل غرابة عن مغريات البرتقالة، وهي تشملني برائحة من الغيب البعيد وراء ذياك البياض الجامح المجدول بين القلب أنفاسي وشوق المستعير. بلغ الهوى مني جنوني بالظهيرتي، وهي تعجن في الهواء المسكة، تأتي بالسنونوة الطليقة كي ترافقني إلى الكوخ الذي قلنا سيجمعنا قريبا. والخيال يطيب في غرف الشتاء وجنب مدفأة من الطوب المجفف والحجر، بل إنها النار التي فتحت تفاصيل الهدوء لنا ورغبات التعلق بالذي لا ينتظر.